السلام عليكم. صباح الخير، مساء الخير، الزول، بونجور، جود مورنينغ. كاع وين راكم يا الجزائريين يا الحرين يا الحرات؟ راني درت لكم من فلور بلانش. هذه سي لا فلور او بيان لا روز دو ليسبوار. ماذا بيا كون درتها لكم تاع الصح، مي مالوغوزمون. البنات الحباب الناس الجزائريين كامل وين راكم؟ حبيت اليوم ندير اون فيديو نهضر على واحد لو سوجي اللي راهو تري تري امبورطون، اللي كان سي دوفوني دركا نهضروا دوفوني ان سوفونير. بصح معليش هاد لي سوفونير ما يلزمناش ننساوه، لازم نفتحوه، لازم نهضروا عليه، لازم نجبدوه. ما يلزمش نحطوه في دون لي زارشيف ونغلقوا عليه. نو سي لو مومون، انايا سي لو مومون جو في فوز ان بارلي على هاد الايامات السوداء اللي جوزناها من مواد مارس الى يومنا هذا. à partir du mois de mars jusqu'à ce jour، واش تجوزنا واش جاز علينا. ما يلزمش ننساو وما يلزمش ننكروا الخير. نكار الخير عمره ما فيه فايدة، وعمره ما يكون انسان اللي يعني يكون قريب لينا. نكار الخير ربي يبعدو علينا ان شاء الله. حنا ما راناش نكارين الخير، حنا ما راناش عديانو ني با دي زينمي دو نوتر بيي. حنايا ولاد الجزائر وبنات الجزائر، وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر. حبيت نهضر لكم على هذا السوجي هذا اللي يعني هاد لاني تاع 2019 الى لاني 2020 واش صرا فينا. ونذكركم الى نسيتو واحد لازم يتذكر، ما يلزمش ينسى. يا الحرين، نفكركم برك حنا ابارتيغ دو موا دو مارس كي سي باسي اون الجيري. كاينين بزاف اللي راهي تكذب، كاين بزاف اللي يعني هضروا في الدوله، كاين بزاف اللي زون كريتيكي، ils ont pas trouvé, ils ont même plus trouvé des mots تاع باش يرخصوا بالجزائر. خلاص ما صابوش لي مو. يبقى انا دوك نذكركم ودوك نفكركم. شوفوا نهار اللي تغلقوا لي، يعني نهار اللي بدا دخل لو بروميير فيروس للجزائر، كي دخلوا هذاك الايطاليان في لو سود، يا اخي بدا منك. ومن بعد جا هذاك لو كوبل هذاك تاع دو فرانس ايميغري، هذوك اللي هبطوا البليده. سا كومونسي بار سو جور. انا ما نساش نتفكرها ايتاب باغ ايتاب. الا الناس تفكرت، الا نسيتو انا حنفكركم. غير دخل لو فيروس للجزائر واش صرا؟ كلش تغلق، كلش تغلق. وي غلقوا كلش pour éviter la propagation du virus. Et malgré ça, bon, bien sûr, il s'est propagé au Kamel. Mais الدولة نتاعنا كانت واقفة يا ناس، كانت واقفة. ما يلزمش تنكرو، ما يلزمش. دولة كانت واقفة. والشعب ما أدراك ما هذا الشعب. الشعب هذا ما كاش في العالم. اي وي. ونعاود نقول واش قال لو بريزيدون. وي الجزائر كانت اول بلاد اللي غلقت. كانت سيتي لو بروميير بي qui a su gérer et qui a bien géré la situation et jusqu'à ce jour. ما تكذبوش، ما تخبيوش، ما تطلقوش الكذوبات. qu'est-ce qu'ils ont fait؟ بداو يغلقوا في les frontières aériennes, maritimes et terrestres. الدنيا قاعد غلقت. وي ما حبيناش احنا شفاوه كيفاه هكا ودنيا نضنا نتغالى وش سوي داكور. بصح الشعب لا ريسبكتي. الشعب هذا احترم هذوك اليامات وهذاك العام المسود. احترم الشعب هذا. شوفوا انا نتفكر ما بالك كل حاجه تفوتني، ما تفوتنيش حاجه واحده. شهر تاع رمضان كيف جوزناه. شهر تاع رمضان مساكن هذوك الشيوخ هذوك يروحوا يدوروا من الباب تاع الجامع، يشوفوا هذاك الجامع الا راه حل ولا ما حلش باش يدخل يصلي طراويح. ما كاش التراويح. غلقوا الجوامع يغلقوا. حتى ولينا هذيك الصلاة توحشناها.
حتى ولا واحد كي يولي يقول لك الاذان الصلاه في بيوتكم، كانت هذاك الوقت واحد يقول خلاص، ما كاش اللي ما بكاش، ما كاش اللي ما نظارش، ما كاش اللي ما يعني دوكا كنا حجر كنا نذوبو. رمضان ما أدراك ما رمضان، رمضان هي الحلاوة نتاعو كي نكونوا في الدار نفطروا كاع نسمعوا هذيك صلاة التراويح. بصح السنة ما كانش، دولا غلقت لي موسكي. مي elle avait raison. Oui, elle avait raison. غلقت لي موسكي، بلدان واحد اخرين ما غلقوش. حنا غلقت لي فرونتيير، بلدان اخرين ما غلقوش. Vous savez pourquoi? Parce que c'est une question de d'argent et d'économie. الجزائر لا قالت لا انايا ولادي يبقاو ما نحللهمش الخوف من المرض. وقعدوا مساكن هذوك الجزائريين وصبروا، وجوزنا هذاك رمضان، هذاك جوزناه في هذاك رمضان ما كاش ما كل حاجه نقول معليش وكاع، بصح هذاك رمضان كيف جوزناه على الوحده، على الوحده كان لو كوفر فو à 1 heure. Ils nous ont pas confinés. الجزائر لا جامي كونفيني الشعب تاعها، كانوا يغلقوا كوفر فو، يا عند وقت تفتح وقت تغلق. كاينين دي كيما يا بوكو دو ماغازان ليك فريمون جو تير شابو لهاد الدوله، جو تير شابو لهاد الشعب هذايا. لي ريستورون علاش حنا الجزائريين وجههم ماشي وجه لي ريستورون، وعلى الجزائريين وجههم ماشي وجه لي شطيح ورديح؟ ما كاش شعب اللي ما يحبش يفرح كيما الجزائري. سي لو بوبل لو بلو جويو كي اكزيست بوتيت سور سيت تير. شوفوا الى من الغنى عندهم، الى من الشطيح عندهم، الى من الرديح عندهم، الى من الزهو عندهم، مي زون ريسبكتي، ils ont respecté هاد لي كونسين. قال لا قالوا لنا لا لي صالدي فات مغلوقين، الحمامات مغلوقين، لا العراس ما كاش، كل حاجه غيان. القهاوي مغلوقين، ما كاش رجال ما صابوش كاع وين يروحوا ينحيو خاطرهم وصبروا. قهواجي حنا واش مسكين قهواجي هذا واش يخدم، مسكين واش يصور؟ هو صبر 7 شهور ولا 8 شهور، ولا هو مسكين صابرين ما راحوش رماو روحهم في ما داروش خناقه ورماو روحهم. نو صبروا. ils ont pas violé la loi elle a pas été violée. شوفوا الدوله الجزائريه، شوفوا الا كانوا يديروا دي على جال جو بارل لي ماسك، على لي ماسك. شوفوا الا كان كاين بون كانوا في الاول وكاع خرجوا قال لك بالكو كاين بروسي تاع مليون ولا اللي ما يديرش لي بافيت. سي با بعد سي با فغي مساكن خلاوهم باسكو ماشي كيما في بلدان واحد اخرين 135 اورو اللي ما يديرش اون بافيت. حنا نو خلاوهم قالوا هكذا في الاول. انا كنت نخرج كنت نشوف بون فاتور تو سا، ما كاش حتى بوليس يحبسنا، ما كاش حتى بوليس قال لنا خلصوا مليون. بوتيت خسرات هكذاك هذوك صحاب لي طاكسي، ما كانش كاينين لي طاكسي، ما كانوش. الوغ واش داروا؟ ولاو لي كلونديستان. دوله على بالها الدوله بلي راهم لي كلونديستان يمشيو اونتر لي زانتر ولايا تو سا. مي خلاوهم، علاش خلاوهم؟ باسكو ساف qu'ils ont pas d'autre gagne-pain من غير هذا. خلاوهم ils ont fermé les yeux. كانوا لي جان هكذا مساكنين يلعبوا يخرجوا هكذا في الحومه تاعهم في السخانه، il faisait 40 degrés، il faisait jusqu'à 32 33 degrés في الليل، ويخليوهم ساكنه هذوك لي جان هكذا يتخبى. انا جي 4 كوميساريا هنايا دايرين بيا، نشوف مساكن هذوك لي جان يخرجوا بعد غير يشوفوا لا بوليس. مي لا بوليس على بالهم بلي كاين دي جان راهم برا هكذايا يسبحراو شويه توسع، ما يديروا لهم والو، ما داوهم ما ضربوهم ما حتى بس كي يفهموهم قال هكذا يخلعوهم شويه دوك الدراري يدخلوا وصبروا. ما كاش من جوناس تحب الزهو كيما انا جوناس تاعنا بالك تغلطوا.
الراي خرج هنا في الجزائر، خرج هنا في الجزائر باش انتشر. الراي هو تاع الزهو تاع دوك. نحنا نعرفو بلا جونيس تاعنا سي اون جونيس لي تحب الفرحه، بلا كنت تشوفهم هكذاك برا مشنفين وكاع. مي او فون دو سي دي جون كي يام لا ميوزيك، يحبوا الزهو، يحبوا الفرحه، يحبوا الغناء، يحبوا. مي تحرموا مساكن، تحرموا. ils ont rien fait hein. C'est pas comme d'autres pays les plus développés de la planète. حلوا كاع لي ديسكوتيك نتاعهم، لي ديسكوتيك، لي ريستورون، الدنيا. حلوا لهم لي فرونتيير ما بين لا بلجيك وما بين منا وما بين انجلترا وما بين الالمان. الدنيا كاع حلوها باسكو مشتاقين سوردي. وي باسكو مشتاقين سوردي، خافوا لا يموتوا بالشر حتى نشوفوا كيفاش حالتهم راهي. حنا نو. اسكو كش واحد مات بالشر هنا؟ تا واحد ما مات بالشر. الدنيا كاع مغلوقه. جو مو رابيل جو مو رابيل تري بيان نخرج هكذاك من الليتورال سور لا روت هكذاك، نشوف هذوك واحد حاط صندوق بطاطا، واحد هادي، واحد منا، واحد باش الناس تعيش باسكو تو تيتي فيرمي. والدوله كانت ساكته عليهم، ساكته باسكو سي با دون لو بوت دو فولوار دو مال ولا نو، لوين دو لا، باش تخلي الشعب تاعها يعيش، ما يقعدش للشر، باش ما يقعدش للشر كيما بلدان واحد اخرين. حتى ولاو يبكيو اللي هي كون ما يحلش القهوه نتاعو يموت بالشر. حنا كان ربي معنا ودولتنا معنا، والشعب كان واعي سو اتونسيون. كان يقولوا واي سو با ريسبكت با، سي با بوبل كي ريسبكت. شوفوا دايرين وعاملين. كانوش سي با فري. الدنيا مغلوقه ما كاش. يخرجوا مساكن لي جون كيما قلت لكم هكذا في السخانه هكذا يلعبوا ولا يديروا هذوك لي فيميجان ولا سي تو. مي كاع قعدوا في ديارهم كاش. كانوا ساكنين في البحر. ما جو سي جو كوني جي دي فامي كي زابيت جوست او بور دو لا مير. سيتي انتردي. حسبوا جوان جويي اوت وقال حتى لا سبتمبر باش فتحوا هذوك واحد ميم با 25 جور وكاع بعد خلاص. يشوفوا البحر هكذا بعينيهم وما يهبطوش. علاه؟ سي بور نو با فيولي لي لوا. قالوا لهم سي انتردي. حتى ولا داك الماء هذاك تاع البحر نشوفوا جو مو رابيل انا رحت جو كاش با، رحت هكذاك حتى نشوف كوماكسي. حتى ولا نشوفوا هذاك البحر هذاك صافي دي زاني ما شفناش بحر كيما هذا. لو فون هذاك حتى ولينا نشوفوه تالمون كنت بقى نقي هكذاك. اي لي جون ils ont pas violé les lois. ما يروحوش. كلك نو قالوا لنا ما تروحوش البحر، ما راحوش البحر. زابيتي جوست قلت لكم هكاك او بور دو لا مير وراكم تسمعوا فيا وكنتوا هكذاك واحترمتوا. تحيا الجزائريين، يعطيكم الصحة. العيد جا العيد، ما أدراك ما العيد. الناس ما راحوش يغافروا مواليهم، ما راحوش par peur de transmettre le virus à leurs parents. شوفوا داك الشعب هذا، شوفوا هذا الشعب دوكا ولاو دي سوفونير. هذا ça c'est devenu un souvenir, mais c'est un souvenir qu'on doit pas oublier. صح ولا؟ شوفوا كيفاش ولي غير شوفوا كيفاش دوكا وين نهضروا عليه وكاع. ما يلزمش تنساو وذكروها لواحد اخرين. الا سافرتوا vous allez voyager ولا vous allez vers d'autres pays ان شاء الله كي يفتحوا لي فرونتيير، لازم تقولوا لهم بلي حنا شعب محترم، حنا شعب يعرف القانون، حنا ماشي شعب طايش كما راكم تهضروا علينا. حنا ماشي شعب اللي يخدع. الحراك ما أدراك ما الحراك. حبس الحراك ماشي هما حبسوه، نو باسكو على بالهم، باسكو خايفين على روحهم وخايفين على مواليهم وخايفين على كاع. لي زيكول مغلوقين. الناس هما دخلوا المات سبتمبر. ما جو بارل sur le pays اللي نعرفو.
اللي عندي عشرة فيه ما بين ليه وهنا. دونك نعرف انا غير هذيك البلاد l'européenne. Les autres pays نعرف نسمع بهم في التلفزيون. Mais l'autre pays qui est la France bien sûr هما راحوا كاع دخلوا ولادهم لما سبتمبر في ليكول. عيب سي هونتو. alors que الفيروس كان قاتلهم في لي زيباد والدنيا كاع ماتوا. كيفاش تحل لي زيكول لما سبتمبر؟ باسكو يساف با جيري. اعطيني فاهم بلا قرايه، اعطيني واحد فاهم بانادو يغلقوا حلوا من بعد ولا منك غدور يغلقوا. الجزائر ما حلاتش، غلقت لي زيكول قعدوا مغلوقين par peur à nos enfants qui soient contaminés ولا يمرضوا ولا. ما غلقش، خلاهم في الدار قاعد وداروا لهم دي كور سور انترنت في لا تيليفزيون هما لي تاع البريمير والسكوند ولا فاك وكاع قعدوا مغلوقين. سيتي تريست مي معليش فايدة لينا حنا والحمد لله يا ربي. الحمد لله شدة وعرفنا كيفاه نجوزوها. احنا ولادنا ماشي نتاع لي ديسكوتاك. هما حلوا لي ديسكوتاك 1000 واحد دونزين ديسكوتاك شطيح ورديح. وانا احنا ولادنا ما يحبوش يشطحوا، ما يحبوش يردحوا. مي نو، وراهم صابرين وراهم ساكتين مساكن وراهم حاملين pour respecter parce que c'est un peuple qui respecte. الشعب هذا محترم بزاف. الأطباء لي ميدسان فناو حياتهم باش المريض يبرى. لا يرحمكم يا الأطباء، لا يرحمكم. دي ميدسان دي بروفيسور ماتوا مساكن، ماتوا الله يرحمهم على جال هذاك المريض. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الدولة الجزائرية. نحبوا ولا نكرهوا، نحبوا ولا نكرهوا، هذه هي الحقيقة. ما لازمش واحد يكذب. والحمد لله ولادنا ولاو ليكول وراهم يقرا و ils ont respecté la distanciation و لي طابل وكل واحد وحدو. تحيا الجزائر. ان شاء الله كوشمار فات. كان هذاك جمال فوران لو ميدسان هذاك كان وماشي كان راه مازال شفاو لو ديبي يجي مسكين. حنا نروحو نتجاراو نشوفو شحال راهم كاينين ديكا. كان شوفوا رمضان العيد السخانه البرد الشتاء ما يعرف مادا كونجي كي الناس مادا فاكونس مادا même pas le week-end. Il est toujours là présent pour ce peuple pour lui donner l'information تاع هاد لو كوفيد. كانوا حنا عندنا هنا يقولوا يكذبوا راهم يعطيو دي شيف غير هكذاك برك. شكون يعرف ماشي هادوك اللي راهم les pays développés اللي ماهمش يكذبوا. il faut trouver une preuve, il faut le prouver. Moi c'est ce que j'ai dit قلت peut-être ماشي حنا اللي رانا يكذبوا، ماشي لي سيانتيفيك نتاعنا، بلاك لي سيانتيفيك نتاعهم هما اللي راهم يكذبوا، بلاك ماشي حنا. والحمد لله شكرا لله تعالى. نشكر ربي سبحانه. on a su gérer, on a su sauter le pont. وكان ربي معنا. الناس واش كانوا يقولوا الصبر نتاعهم ماشي يقول يا ربي يرفع علينا هذا الوباء. هذاك واش كانوا قادرين يقولوا. ils avaient pas d'autres mots à dire à part ça. كبير وصغير يقول يا ربي يرفع علينا الوباء، يا ربي يرفع علينا الوباء. والحمد لله اليوم ألف مبروك على الجزائريين. جا الفاكسان زغرتولو، ديروا البنادر عليه، ديروا الوعادي عليه، قولوا الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي شافي لينا ربي سبحانه. وراي بدات لا فاكسيناسيون y compris في البلاد هذه اللي راني فيها اللي راني ساكنه فيها. C'était aujourd'hui qu'ils ont commencé la vaccination. Malheureusement, je ne peux pas me présenter parce que راني بلا grippe. تروح لي الروح et je vais me faire vacciner.
Ce qui est bien ici, c'est que tout le monde peut se faire vacciner. ما بداوش بالشيوخة والعجايز كيما بلدان واحد اخرين راحوا لي زيباد هذوك باش راحوا سياو في الشيوخة والعجايز تاعهم. حنا نوع العجايز والشيوخة نتاعنا بقيمتهم وبشرفهم. نعم دركا تو الموند بو سو فير فاكسيني، ماهيش كاع هذا كبير والشيخ ولا عجوزه لي فولونتير اللي عينو يفاكسيني يلاه يتقدم. هاي الجزائر et dans un mois à 2 mois le vaccin il va être fabriqué ici en Algérie. Sputnik 5 هذايا comme كيما نعرفو حنا لا روسي مع الجزائر ils s'entendent, ce sont de bons amis depuis le temps. الحمد لله الحمد لله تعالى وشكروه. بشرى لكم يا الجزائريين. على بالي درت لكم لا غوز بلانش، سي لا غوز دو ليسبوار. جوغي ايمي كو سو سوا دي فغي مي معليش كي شغلت راهم دي فغي. نقولكم يا الجزائريين ويا الجزائريات ربي يحفظكم والتحية، وما زالت في كل شدة الجزائريين واقفين. ما كاش شدة وطاحوا ما يطيحوش الجزائريين، ما يطيحون، يعرفوا الشدايد يعرفوا لهم. C'est un peuple qui connaît gérer sa situation, qui connaît. C'est une guerre. C'est une guerre. Nous étions en guerre. وشوفوا سبحان الله العظيم الجزائر إن شاء الله راهي خرجت منها سالمة غانمة، وما زال إن شاء الله لقدام. إن شاء الله رمضان تاع السنة نجوزوه بالصحة والهنا، وإن شاء الله نوليو بالتراويح ونوليو نخرجوا ونجوزوا إن شاء الله العيد تاعنا إن شاء الله بالصحة والهنا. يا الجزائريين بشرا لكم، نقولكم يعطيكم الصحة. أنا سي با موا دو فو دير مي أون طون كالجيريان نقولكم تبارك الله فيكم الشدة اللي جوزتوها، تبارك الله فيكم في الشجاعة نتاعكم وفي الشهامة نتاعكم. ربي يحفظكم يحفظ بلادنا. تحيا الجزائر، تحيا الحرين، تحيا الحرات.